جديد، رعب جديد. خوف. اللهم احميني يا رب. الله لا اله الا هو الحي القيوم. اراده. اذا كنت مضطر انني نخاطر غنخاطر، الا كنت مضطر انني نبات فيه غنبات فيه. يا واتساب فاميلي، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. تكونوا كاملين بخير، مرحبا بكم في فلوق جديد، مرحبا بكم في نهار جديد وفي مدينه جديده. اليوم غنمشيو لواحد البلاصه اللي قوات عليها الهضره بزاف. مستشفى ابن سميم الاسطوري، كيقولوا انه مسكون، كيقولوا ان الداخل ليه مفقود والخارج مولود. قوات عليه الهضره بزاف، داكشي علاش ديبلاصات من كازا لمدينه ازرو. واليوم غادي نعرف انا وياكم الحقيقه على هذا المستشفى اللي مهجور، تهجر في سنه الثمانينات ولحد الان قوات عليه الهضره بزاف. خليكم معنا باش نشوفوا هاد الحقائق اللي كتقال على بن سميم واش بصح ولا لا. اذا كنت مضطر انني نخاطر غنخاطر، الا كنت مضطر انني نبات فيه غنبات فيه. دابا 3 العشيه وما عندي فين نمشي، الحل الوحيد هو انني غنصور فيه فيديو. والله ما عرفت هادشي كي غيسالي الدراري. شادني من دابا ما عرفتش هادشي كي غيسالي. تبع فيديو يشوف. ما فكرتش بزاف، جميع الاسباب المرعبه الخطيره اللي غادي تخليني نمشي نكتشف هاد البلاصه ونسافر ليها كاينين في هاد السبيطار اللي كاين في مدينه ازرو والنواحي ديالها. فكرت جوج مرات، ما بقى لي الا نتوكل على الله ونشد الطريق. رحلتي بدا، ما كنتش عارف بالمره شنو كيتسناني. من الصخب ديال المدينه والكار شد الطريق اكثر من 6 سوايع ديال الطريق طوالت بزاف. التفكير بدا خدام. السؤال المحير اللي كان شاغل بالي هو علاش السبيطار بديك العظمه تبنى بعيد عن المدينه؟ علاش تسد؟ كيفاش غيكون داير دابا؟ واهم سؤال، شنو غيطرى ليا الا دخلت ليه؟ راسي موقفش بقوه التفكير. طوال الرحله كل ما استقربت لبن سميم الادرينالين واحساس اكتشاف المجهول زاد قوه اكثر واكثر. واخيرا وصلت لمدينه ازرو. اول مره في حياتي كنحس بالضياع. ما كانش عندي فلوس لوطيل فين نقدر نبات، ما كنعرف حد. اهم حاجه منطقه بن سميم باقا بعيده عليا، والاحمق من هادشي كامل هو ان الليل قرب يطيح وانا باقي بعيد بزاف على منطقه بن سميم. وانا بوحدي ملي جيت نقلب كنلقى ان منطقه بن سميم بعيده على مدينه ازرو ب 20 كيلومتر، والسبيطار اللي داير عليه الفيلم كامل جا وسط الجبال وجا في منحدرات اللي صعيب ليها، اي ان باش توصل للسبيطار ديال بن سميم صعيب بزاف. من بعد واحد البوز اللي كبيره بزاف، واخيرا لقيت طاكسي لمنطقه بن سميم تما فين كاين مستشفى ابن سميم الاسطوري. المهندس اللي بنى السجن ديال بن سميم مهندس واعر بزاف، دار في واحد المركز اللي هو استراتيجي واعر بزاف لدرجه انه خصني نقطع 2 جبوله دابا باش نوصل ليه. ما عرفتش غيطيح عليا الظلمه ولا لا، ولكن انا ما غنمشيش من هنا حتى ندخل للبنط. هاد الجبال الواعر الدراري في وسط جبال الاطلس الواعرين كاين سر كبير بزاف. اليوم غنحاولوا اننا نكشفوا، اليوم غنحاولوا ندخلوا لبن سميم كاملين. خليكم معايا، ولا كنتي باقي ما درتش اشتراك تشارك وبارطاجي الفيديو مع شرينا. والله ما يمكن على منظر الدراري. هكا شوف طاب منظر واعر اصاحبي. واحد المنظر غندور ليه دابا الكاميرا الدراري. عرفتي الدنيا كتبان صغيره، عقلك كيوقف اصلا ملي كتوصل هنا. انا دابا في الراس ديال واحد الجبل، والله حتى عقلي كيوقف وحق الرب. شو الدراري، الله يدوز الدراري هاد النهار على خير يا ربي، يا ربي نوصل ليه. عرفتي درت الطريق طويله بزاف وبعد تقريبا على الحياه. هنا ما كاين والو غير واد. هنا تما كاين واحد السد، هو ومن بعد بيت بن سميم. تلاقيت مع واحد السيد قال لي يلاه كيدخلوني لنا في الماء. اخوان من مورا ساعه ونص تقريبا الطريق، ومن مورا تجاوزت تقريبا شي 2 جبال دابا اللي دزت عليهم. انا دابا قربنا واخيرا بن سميم. انا دابا نوريه لكم من بعيد. راه هو الاخوان كما كيبان لكم جا في وسط الغابه.
متحمس بزاف انني ندخل ليه، ما بقى لي والو من بعد ساعتين ديال الطريق، ساعتين اللي ضربت فيها تقريبا 5 كيلومتر على رجلي. استطعت انني نعبر 2 جبوله ونفوت السد، ودابا انني وصلت للغابه اللي غادي تخرجني مباشره لسبيطار بلسمين. الحاجه اللي كانت معاوناني صراحه هو انه الطريق ديال الغابه كانت مسرحه، يعني كانت نيشان، ما غاديش تخاف تلف فيها ولا شي حاجه، يعني كانت باينه، خصوصا انه كانوا لي فلاش اللي كيعاونوك انك يقول لك فوالا ها هي الطريق، ها هي الطريق، ها هي الطريق. ما كانوش كيقول لك فوالا راه غادي يديك لبنصميم، ولكن كانوا دي فلاش اللي كيوريوك الطريق منين غادي دوز حتى كتخرج للشارع العام. وهذه كانت حاجه اللي عاونتني بزاف. وصلت للغابه دخلت لها والطريق كانت مسرحه نيشان، تبعت الطريق اللي مسرحه حتى كنخرج في الهدف ديال هاد لا فيديو، حتى كنخرج في الهدف اللي على ودو سافرت من كازا لازا. وهنا كان الشعور ديال الدهور، الدهشه، شعور ديال الغرابه، واو كلمه قليله في حق داك السبيطار. كان كبير بزاف، والطريقه باش تشيد في وسط جبال اطلس طريقه واعره بزاف. اخوان دابا تقريبا شي 2 ساعة ونص ديال الطريق عاد باش وصلت، تقريبا راه وصلت دابا. شحال ديال الطريق وصلت تقريبا. هذاك هو الدوار البعيد، معرفتش كيبان لكم في الكاميرا، من تما جيت ضربتها باش نوصل ليها. هو اخيرا السر ديال هذا المستشفى هذا ديال بن صميم اليوم غنعرفوا السر ديالو. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم، له ما في السماوات وما في الارض، من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه، نحن ما بين ايديهم مغفرة لا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا بسم الله، سبحان رب العظيم، سبحان رب العظيم، سبحان رب. يا الله ادخلوا مع هاد البلاصه هادي. اللهم احميني يا رب. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم، له ما في السماوات وما في الارض، من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه، يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم، لا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا رب احميني يا رب، اللهم احميني يا رب، اللهم احميني يا رب. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا الله وهذا اللهم احميني يا رب. بسم الله. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا ربي يا ربي دير لي في الخير يا رب. اخيرا وصلنا للسجن. اخيرا وصلنا لمستشفى بن صميم. اخوان كما كتشوفوا واخيرا وصلنا لمستشفى بن صميم. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. هذا هو من برا جا وسط الجبل. بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. اخوان دابا غنحاولوا ندخلوا. يا الله ندخلوا مع هاد البلاصه هادي.
الخوف بدا كيتملكني في ديك الوقيته بالصراحه. الحاجه الوحيده اللي كانت قدامي هو كاع داكشي اللي قريت على بن صميم، كاع الحكايات المرعبه اللي قريت على بن صميم بداو كيجي ليا في بالي وحده من مورا الاخرى، خصوصا انه ما معايا حتى شي واحد بوحدي. ما عمرني مشيت لشي بلاصه اصلا. مدينه ازرو كانت هذيك هي اول زياره ليها. الرعب ديال بصح عشتو. الحاجه الوحيده اللي غتجي ليا في بالي هي القران. الحاجه الوحيده اللي كنت قدرت انني نحصن بها راسي وقلت لي طرات لي شي حاجه على الاقل نموت انني كنقرا في القران، لانني بصح كنت خايف ديال بصح. لاول مره في حياتي كنخاف. الخوف ماشي عيب. لاول مره في حياتي ديك البلاصه كانت مرعبه بزاف، خصوصا الغابه اللي كان غير الشكل ديالها كيوحي لك انه راه ديك البلاصه راه فيها واحد الطاقه في شكل راه ما يمكنش. عمرك تحبس، عمرك تقول ما نقدر، عمرك تقول لا انا البلاصه بعيده عليا. الحمد لله كنت خايف انا الليل يطيح عليا وما طاحش. رجعت استطعت انني نرجع. مني رجعت مع ديك 8 العشيه 8:30 كنت رجعت من بن صميم، صورت لا فيديو ديالي، صورت كل شيء، جمعت المعلومات الكافيه من السكان، لقيت مع دراري اللي عطاوني الاراء ديالهم وصافي صورت لا فيديو ديالي ورجعت. وتما عرفت انني بصح نقدر ندير بزاف ديال الحوايج. بصح انا عايش هذه الحياه باش نمشي للبلايص اللي بغيت لهم، باش نسافر للبلايص اللي بغيت لهم، باش نعيشها كيف ما بغيت انا، ماشي كيما بغاو الاخرين يشوفوني. ما عايش انايا باش نقرا ونشد وظيفه، بقد ما عايش انني نخدم على راسي وندير شي حاجه لراسي، شي حاجه اللي في اخر عمري نكون فخور بها. هادشي علاش كريت هاد لاشين يوتيوب، هادشي علاش درت الدومين ديال لا فيديوغرافي ولا فوتوغرافي. علاش؟ باش نستعمل لا فوتوغرافي ولا فيديوغرافي كوسيله نبين بها الناس، باش كنحس كوسيله نبين بها الناس الافكار ديالي، كوسيله نبين بها الناس بانه فوالا كاين واحد الدري اللي كيتقاتل باش يوصل لهداك الشيء ديالو، كاين واحد الدري اللي كيتقاتل غير باش تشوفيه انت وتشوف الافكار ديالو. لانه الا كان واحد شاف لا فيديو ديالي وشاف الافكار ديالي وعرفني علاش كندوي وعرفني علاش كندير هادشي كامل وكنسافر وكندير لي سينماتيك، علاش؟ خليك من المتعه. الا كان واحد اقتنع بداك الشيء اللي كنقوله وفهم وغير فهمك، ما عطاك والو غير فهمك، فديك هي الدنيا وما فيها. دائما غيبقى الشعار ديالي فوق كل ذي علم عليم. كان معك خوك وليد مليح، السلام عليكم.